Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So خلصت ال look، وطبعا لو اورجيكم طرف يعني في شيء كثير حلو. Okay، اليوم عنا حالكم بعدين، بس خليني اورجيكم ال look. جاهزين؟ 1 2 3. Okay، شو رايكم؟ شو رايكم بالشعرات؟ I think هالمرة زبطتهم اكثر من المرة الماضية. اللي بشوف شعري بيقول هاي شعرها كل يوم هيك curly وبتسويه بس انه بس تطلع من الحمام ومدري شو، بس لا، هيك شعري من امبارح عم اسويه انا. So شو رايكم بالنتيجة؟ كثير cute. So ليش انا جاهزة؟ وين رايحين؟ اليوم حفلة الشامي بدبي بعد ساعة ونص، ف انا جاهزة. صورت لكم تيك توك وصورت لكم stories، واليوم حكيت لكم اليوم كله. طبعا لين لازم تخشخش وقت اصور story. مريضة لساتي مريضة، وهاي كمان مريضة. مريضين كتير، بس I think انه اذا رحنا غيرنا جو، بعرف انه رح نمرض اكثر، بس انه رح نكون على الاقل مبسوطين. فتعالوا نورجيكم ال look. طبعا قبل بمرة لما كنت لابسه ابيض واسود قلت لكم انه البنطلون اسود والبلوزه بيضاء وكانوا العكس، بس هالمرة رح اظبط. Okay، so ال outfit عبارة عن، لسه ما طلعت شنطه، بس Jordans ابيض واسود، بنطلون اسود، بلوزة بني اللي انا شايفته بني، و طوق لطيف خفيف، وحلقات، في حلقات، في حلقات. طاقي. شو لابسه حلقات انا؟ نفسهم Cartier. Okay. طاقي. مين انا كنت؟ وانت مين لابسه طويل ان شاء الله؟ اموت. Okay، الشعرة وشنطة، ما بعرف شو بدي احمل شنطة، بس انه الميك اب نفس كل مرة، بس انه على اساس انه شخطته يعني ماسكة الثعلب. المهم المهم انت بتعرفوا يعني اليوم شو رح يصير. تتذكروا المرة الماضية بعد يومين من الحفلة راح صوتي، هلا already صوتي ميت مقتول، فما بعرف شو بده يصير ممكن لبعدين. فانه يعني هاي متحمسة. الشعرات نار، الشعرات عم تشعر. هيك سمعتها هاي المقولة، قلت لازم لكم اياها. ال outfit عم او outfit بس شو رأيكم فيني؟ بس. Okay guys، وصلنا و لساته ال look ثابت لحد الان. صورت transition، رح اكمل جوا، ادعوا لي يزبط. اورجيكم سيارتي حبيبة قلبي. ما احلاكي. هاي لين، وهي بنت خالتي. Hi. So بدنا ندخل. مصطفى وابن خالتي دخلوا قبلنا، فنحن بتعرفوا نحن we're just girls، فلازم ندخل متأخر. Sicherheit? يا جماعة صدفت ولقيت أصدقائي الجدد، يعني طلبوا يتصوروا معي، فطلعت هي رابر فأنا عم أتصور معها. انا رابر، مو رابر مشهورة. إنه على أساس رابر. انه على اساس رابر. حرام عليك، لا تكسر. لا لا، شوف، هو انا رابر، بس رابر كثير حلو. رابر لكم شخص بس دي. اي ما غنت لي، تخيلوا انا. المهم عم نستنى، المفروض من نص ساعة تبلش الحفلة. خليني اورجيكم وين ال stage. صدفت انه جيت هون اول وحدة، مع اني جيت اخر شيء انا. المهم هون المكان، انا جيت اول وحدة. اذا الحفلة عم لكم انه جيت اخر وحدة وصدفت اوقف اول شيء. So هون المسرح. شفتوا الشهرة شو بتعمل؟ يعني واحد على اساس رفقاتي بعرفكم من زمان يا جماعة. نحن الشهرة فرق. عشان تعرفوا انه في فايدة يعني. في فايدة. اسمعوا، احكي لكم شغلة، في فرق بين الشهرة تبعي والشهرة تبعها. الشهرة تبعها ما شاء الله هي بس هي بس اللي يعني هذول انا بس لك يعني ثلاثة أربعة بتصور معي، هي قبل شوي وقفوها خمسة. بكم في رحلة فريدة جديدة مع Moments Events، الشركة الرائدة. كيف تكون خلصت الحفلة؟ تمنيتها ما تخلص، تمنيتها تضل هيك يعني مواصلة كمان 3 4 ساعات، بس it's okay عشان حفلات جاي. اكيد اخر حفلة، وهي الحفلة كانت روعة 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 روعة، يعني بدون ما احكي مبين. و وينك؟ Okay يا جماعة، so كنت عم انزل ستوريات انا وقاعدة بالسيارة، شوفوا لي مصطفى هو سيارته. المهم ما علينا. So الحفلة ابداع يعني. لك حل عني انت ومسدسك هاد مصطفى please. جايب مسدس لعبة هالقد وأعلم بأول. كنت عم أقوله إنه الحفلة كانت كتير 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 حلوة، يعني هيك يوم لا ينسى، إنه من أيام العمر. ف بدي تعطوني رأيكم بالحفلة، بما إنه حاولت أوثق لكم اللي صار بالحفلة والأغاني اللي غناها، بس في كتير لحظات كنت خلص تاركة التليفون وبس بدي أغني. ف yes، الشامي أبدعت، وعيدة ومش آخر حفلة، number 1 like.